السلام عليكم خوتي، كي درتو مزيان؟ كلشي بخير؟ معكم نبيل. معنا خوتي اليوم موضوع زوين على حساب الانستغرام واليوتيوب بالنسبه للناس اللي كيبغيو يدخلوا الصرف من اليوتيوب. نخلي لكم اللين ديال السيد، كتب لي كومونتير، كتب لي عطينا شي ايميل اخويا نتواصل مع شي شركه. المهم ميساج تحط البارح مابقيتش عاقل علينا نحطو لكم. قال لي ضروري تعطينا اخويا. المهم قال لي شي ايميل، انا نعلمك اخويا كيفاش تصيد السمكه، ما نعطيكش السمكه، نعلمك كيفاش تصيد السمكه. وهادشي اللي نعطيك اخويا وغادي تشوف وغادي ما غاديش تلقاه في اليوتيوب في كورس مدفوع، وما يقدروا ما يعطيوكش هادشي هذا في كورس مدفوع. تبع معنا الفيديو، يعجبك الفيديو مزيان الفيديو، خصك تتبعوه من الاول حتى التالي باش تفهم. المهم غادي تخدم على راسك. هاد الناس هادو انفو كتراسلهم كتخدم على راسك. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم. تبعوا معنا الفيديو. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. اول طريقه معنا شركه ديال زابو اللي عندنا كولابوريشن، يعني اي انستغرام زابو فيه كولابوريشن، يعني انه كيقبل التعاون. غادي تلقى الايمان دابا فوق ما تقول سوق غادي الايمان، غادي تجيبوا راسك وما تضطر عليك حتى شي واحد. يعني ها هو الايميل، غادي تصبر، غادي تكتب ميساج، غادي يخلي لكم، ولكن كننصحك ما تكتبش ديك الميساج اذا كتبتي والله لا خدمتي. يعني غادي تشوفوا، غادي تعطي شي واحد كيفهم لونجلي يقول لك كتب لي شي ميساج مزيون بحال هكا، يعني شي ميساج محفز اللي يشوفوا الشركه باش غادي تقبل انها تخدم معاك. كنجيو هنايا دريس لي عندنا كولابوريشن، وعندنا تما اذا بغيتي تفصلوا نزيدكم ونزيدكم ان شاء الله كلشي غادي يخدم. نقدروا هذاك المدام اللي كيكذب عليكم ما كيبغيش يعطيكم السر، هانتوما اخوتي ها كولابوريشن، يعني اللي بغى يخدم معاهم ها الايميل غادي تجبر، غادي تسكتوا. دابا المرحله الثالثه ديال الشركه ديال جامي صافي عندنا كولابوريشن، ها الايميل ديالها بغيتو اخوتي تخدموا ولا شي حاجه. المهم هما عند الشركه ديال الرجال اللي عندنا كولابوريشن، يعني اللي بغى يخدم معاها هاكم الايميل ديالها عاود باش تخدموا وتدبروا على راسكم اخوتي. كتمنى كلشي يخدم ان شاء الله، كلشي يخدم. وغادي ندير نوريو الحقيقه بنادم اللي باغي يشوف عطاء اللي كيخدموا ما كيديروا حتى واحد. حيت انا واحد خانه عيط لي ميكرا باكي غواك كيقول ما توليش البنادم هكذا، راه عندنا الصداع ويوقع داكشي، خلينا داكشي هذاك. انا ما ديتاش الكلام ديالو حيت كلشي خصو يعرف هادشي نخليوه في الدنيا معنا ما نعملو به. عطي بنادم يعرف علاش الكوار زايدين علينا. حتى الكوار كيجيك يقول لك انا المغربي كتقول كيفاش كيقول لك ما نعرف جات هكا وصافي. المهم ما تبقاوش تكذبوا على الناس، يعني كلشي غادي يخدم معاه ان شاء الله. يعني واخا كتشوفوا هنا داكشي ديال البنات راه كيخدموا دراري وبنات اللي عنده انستغرام يدخلوا يفصلوا وان شاء الله غادي تلقاو بالرد مزيان. ونزيدكم حتى الشركه هذه عامله كولابوريشن، اللي بغى يزيد يخدم معاها راه خير ان شاء الله. انا عيطنا نعطيكم كونتاكت، صيفطوا جربوا حظكم، الله يسهل عليكم، الله يسهل على اي واحد. ما تبقاوش شي اخرين تبقاو تتبعون وكيكذبوا عليكم، ما كيبغوش يعطيكم الا اذا عطاكم راس الخيط وما يبقى حتى والو. يعني من دابا الفوق انت ترجع احسن منه وخا جاب وما تبقاش تسمع له. يعني احنا ما نطلبوا منك والو، غير دعم القناه ديالنا وعملونا لايك وان شاء الله نبقاو نجيبكم ديالي شي حاجه ما كنتوش نوريوها لكم. من دابا الفوق لا ديال الاحتكاك، وما تبقاوش تكذبوا على الناس، ومازال نوريكم بطريقه اخرى. عاود خليكم معايا اخوتي. ومعنا اخوتي هاد الروز كاع عاوتاني حتى هادي في الاخر على كولابوريشن اللي بغا يخدم معاها يسكت لها الايميل ديالها. يعني دابا شحال من وحده اللي تعرف التصويت اللي كنوري بزاف. المهم انا عطيتكم نيبيتا اي شركه جبرتو فيها عن كولابوريشن، وزوا ديك الايميل صيفطوا، الله يسهل عليكم. وإذا دخلوا يعني ملي تشوف هذاك الشيء ديالك رجع واعر ومزيون بزاف، دخلت عليك شي شركه ديك الساعه بقات تطلب لها الفلوس. اذا بغيتو نقول لكم كيفاش تعملوا ديك الطريقه، حيت هذا الفيديو طويل وسمحوا لي يكون فيديو طويل باش بنادم كلشي دابا يستوعب. انا العام اليوم عملت فيديو طويل باش نوضح جميع الامور، واليك طريقه اخرى ثانيه للناس اللي ما كتقدرش تنزل وجهها في الصواب اللي كنحب الطريقه كيفاش تعمل. ولكن قبل من هادشي هذا غنوريكم مثلا عيسو نتناوى. يلا ندوزو الباجات اللي خلينا نديهم حوايج كاليتي ومزيانه كيفاش تصيفطلهم ودخل عليها. المهم اخوت بحال دابا هاد الشركه هادي، دابا انت بغيتي تقدم، يعني بغيتي تخدم مع شركات اجنبيه، كتجي هنايا همو في هاد الايميل مكتوب هنايا، غادي تجبر ديك النيت اللي كتكتبو، غادي تصيفطو لهاد الشركه هادي. يعني انت وظهرك بغيتي تخدم معاهم. يعني ملي تشوف شركه الحوايج، ملي تشوف شركه الحوايج ها هما عاملين مطلوبين، يعني ملي غادي تشوف بحال هادوك غادي تجبر وتبقى تصيفطلهم. يعني شركه الحوايج اللي تشوفها غتجبر تصيفطلهم انت وظهرك الايميل هنا اولا صيفطلو هنايا ستاند ميساج. يعني هناك مقعد ميساج صيفطو في الديريكت اولا في الايميل، وحده من جوج. يعني كتكتسب انك تزيد تخدم. يعني الا ما بغاش يجاوبك هنا يقدر يجاوبك هنا، اولا ما يجاوبكش وحده من هادو. يعني بحال هاد الحوايج هادو، يعني شركه بحال الحوايج عندهم فلوتينغ، يعني بنا كتصيفطلهم ويكونوا شي مرات كيكونوا طايحين على هيدا، كيكون عندكم حظوظ تخدموا معاهم. يعني اليوم ان شاء الله عطيتكم جميع الطرق، ودابا غادي نتطرقوا للطريقه بنادم اللي بغى يربح الفلوس. ويربح الفلوس من هاد الشيء هذا. يعني انت اول حاجه اسمعي، دابا غادي نهضروا، خليكم معايا.
دابا ندوزو للطريقه الثانيه، يعني كيفاش تربح الفلوس، يعني انك تشبر تصويره شي واحد يعطيها لك وتربح الفلوس. اول حاجه خوتي كريو كونت خاص يكون داكشي ديال هير فور مان، يعني شي حاجه الشعار يعني للرجال، يعني بحال دابا مثلا هاد الباج هادي اذا بغيتي تنزل لك التصويره ديالك كتصيفط لها في الايميل وكتقول لك الثمن اللي خصك تخلص يطعم معك ساعه جوج ساعات بالنهار او تبقى التصويره دائما كل حاجه وثمنها، واذا باغي تنزل لك غير ستوري راه كطلب لك فلوس. يعني دابا بحال دابا هاد الباج هادي فيها مليونيات تبارك الله، اي واحد يتمنى تنزل له التصويره ديالو تلاقيوه. يعني حيد من العرب حيد من المراه، العرب ما تجمعش فلوس بالعرب، تجمع فولورز ديال الكوار، حيت الكوار هما اللي كيخلصوا لها يعطيو الفلوس يصيفطوهم لك في البايبال. يعني كنا حساب شحال $30 ولا $40 للبوست، شحال تبقى من النهار انت كتختار ديك الساعه مع الوقت كتعرف هادشي هذا. يعني اخوتي انتما كتشوفوا الحسين هنايا كاين، يعني هو كيبقى يزين الصفحه ديالو بهادشي هذا، كيبقى المهم كينزل داكشي الشعار، الشركات كيبقاو يدخلوا عليه كيعطيو فيديو، الشركات كيبقاو يتعاملوا معاه، كيبقاو يصيفطوا له المنتج ديالو. فيما كنهضر فيما كنهضر كيخرج يقدر كيبيع شي حاجه، كيبقاو يهضروا بزاف. المهم فيما تبغيو شي حاجه اخوتي، يعني مثلا نقول لك هضرت نهضر الشركات كيبقاو يصيفطوا بحال هاد الباجات الشعار، يعني انا نوريكم غير مثال، كيبقاو يصيفطوا لهم عضويات ديالهم الشعار اي حاجه كتقول كيقول لها تنزل عندي طاقي وكيخلصوهم. يعني انت اخوت يعني خايف تقدر تجمع فلوس غير هاد الباجات ديال الشعار، يعني انك تكون عندك باج ديالك وحاول تجمع فولور الكوار هما اللي غيخلصوك واحد الفلوس حتى العربي غيجي يقول لك دير لي فيد اخويا دير لي فيد وانت ما تستافد والو. يعني هنا اذا بغيتي تعمل فيد تخلص، يعني انه كيقول لك ما تقدرش نعمل فيد انا جمعت عييت باش وصلت مليون زياده، يعني ماشي ضروري تجمع مليون، صح 500,000 مزيانه 300,000 مزيانه في انستغرام تجمعوا ديك واحد الفيد، ولكن يكون عندك تفاعل، انهم كيشوفوا التفاعل كيكون عندك كيخلصك. يعني انت حاول تجمع الفلوس ومع الوقت انت تشوف اكسبيرينس، تشوف هنا دابا ان شاء الله هادشي اللي قلت لكم والله ما يخلو لكم شي واحد يعني باقي ما دخلش هادشي راه مخدع، راه الناس واحد صاحبي قلت له اجي شرح لهم داكشي هذاك، يعني انت خدام في هادشي هذا ما بغاش حتى شخصو حتى واحد ما يعرف، اذا عرف كلشي غادي يتفرج. وحنا ان شاء الله نطبقوا هادشي كامل، ماشي نطبقوا يعني هادشي كامل مخدع ما كيبغيش بنادم يقولوا، يعني كلشي غادي تعرف اليوم ان شاء الله. وصلت لي يجي فيديو طويل بغيت كلشي يستافد، وحقائق انا بغيت نعمل هاد الفيديو دابا باش كلشي يعرف، مش ميبقاش بنادم يبقى يكذب عليكم يتفل عليكم ويخليكم الفان عنده. يعني كاين شي واحد يعني تخلي فان وانتم اصلا كتعرفوا عندكم كونسيتي كبيره لا والو، يعني تضحكوا على عباد. ثاني الباج ديال فيتنس، يعني دابا بحال هذه فيها 700 كنعقل انا بديت معها مزيان اول مره عاد انستغرام كنت عملت نمشي كنت كنشوف داكشي ديال الفيتنس كتعجبني. دابا حتى هادو نفس الطريقه، اي شركه عندها برودوي شي حاجه هي كتصيفط لك كتكون بوستي ونخلصك، والناس اللي كتكون باديه فيتنس وعندها فورما وما كتكونش معروفه كتشبر كتقول لك هاك كتشبر كتصيفط لك ايميل كتقول لك انا بغيت بوستي ديما كتطلب له شحال الثمن وما نطولش عليكم الفيديو وندوزو عاوتاني فاشن. نفس الشيء اخوتي هنايا في الباج ديال فاشن حتى هي اي واحد كيكون فهمتي كتعمل له فيد شي شركه خرجت شي حاجه كتعطيها كتعمل لها فيد كتطايفيها كتخلصها كتطلب لها واحد الثمن. المهم الناس عايشه بهذا الشيء هذا، دابا الناس رجعت خدامه الميديا وهذا الشيء ما كيقولوه لكمش حتى شي يهضر على راسو. وسمحوا لي هذا الفيديو جا ولكن غني عن معلومات غادي تعرفوا كل شيء. يعني هانتوما كتشوفوا وشي مره ما كينزلش ديالو، يعني كينزل بنادم اللي معروف باش كيزيد التفاعل الباج ديالو كل ما كتنزل بنادم معروف باش كتبقى تكتسب بنادم كتزيد كيبقى يطور كيكون هاد الباج هادي واعر. يعني هانتوما شفتوا بحال دابا هاد الساعه هادي راه تخلص فيها من اللي عمل لها دعايه، يعني كل حاجه عمل لها دعايه كيتخلص فيها الصباط اي حاجه كيصايب صور كيتخلص فيها. كاين شي مره هو كيزيد من عنده كيبغي يعمر الباج ديالو، انتما اول مره تدخل تعمر الباج ديالكم ما تخلصوا. يعني هادو حاليا هما اللي كاينين في السوق، يعني الفاشن ماشي بزاف ماشي عند الكوا هنايا اللي ما يخلص حتى واحد ضرب على الكوا فولو الكوا هذوك هما اللي تخليهم متابعين. وان شاء الله غادي يزيد الفولو ديالك وحاول ما تزيدش الفولو سنين زوين زيد شي حاجه ديالك. وكنتمنى انني تطرقت لكلشي وباقي اخر حاجه ملي غادي تجيبوا ايميلات هذيك باش يتسالى الموضوع ديالنا دخل الرابط غادي تجبروا ديريكت. وهذا شنو كيعني؟ هذا كيعطيك جميع الايميلات اللي كاينين في الدنيا، يعني اي شركه دابا مثلا نعملوا وهذا الموقع هذا اللي غادي نخلي لكم الرابط ديالو غادي تلقى هانتوما كتشوفوا معايا جميع الايميلات هنايا، جميع الايميلات هنايا اي ايميل هنا يعني هاي كولابوريشن الخدمه. المهم غادي تشوفوا الحاجه اللي متعلقه تشوفوا الايميل اللي متعلق بالخدمه غادي تشوفوا غادي تكوبيه وغادي تصيفط له ماغوت. يعني هادو هما الايميلات كاينين هنا. واذا عاوتاني بغيتو تشوفوا عندك ساميدريس ها هي ساميدريس ها هي كيطلعوا جميع الايميلات هنايا هانتوما كوبيو صيفط لهم من دابا الفوق. ما كاينش شي واحد تقول عطيني الايميل ما تضطر حتى شي واحد حيد منهم، هذوك الكذابه حيدوا منهم كيبقاو يكذبوا عليكم في يوتيوب ما نعرفش شنو كنشوفهم تعصب سخط صافي. اليوم كنت غادي نوض نعمل فيديو حتى انا علاش ما كنبغيش نعمل لان اصلا صوتي باقي ماشي مسموع ما معروفش في يوتيوب ولكن انا تعصبت بغيت بارطاجيو بغيت كلشي يستافد بارطاجي اخوتي باش كلشي يشوف كيفاش يعمل. عارف بزاف غادي ينوضوا ينتقدوني وغادي تعصبوا حتى شوريت لكم الحقيقه. المهم نزيد لكم الطريقه الثانيه اخوتي، عندك هذا غادي تشبر غادي تاجوتيه جوجل كروم ديالك غادي نخليكم اللين باش تدخلوا نيشان وهذا تدخل نيشان يدخل سكي تعملوا اجوتي. وهذا شنو هو الدار ديالو مثلا نجيو هنايا مثلا هاد الشركه ديال روسكال هاي هاد فكرت كتشوف حرف اس غادي تسكي هنايا
كيعطيك ها هما الايميلات ديالك. اي موقع غندخل له، اي موقع الحوايج غندخل له غادي يطلع لك الايميلات الشركه ديالها هي كولابوريشن. المهم عندك ما تصيفط تخدم ان شاء الله. اذا ما خدمتيش يعرف بيفو فيك. المهم عاود البروفيل ديالك كلشي مزيان، ها ايميلات هاك الشركه صيفط غتخدم 100% ان شاء الله خدام. المهم وريتكم جميع الطرق اللي ما يوري لكم حتى شي واحد. دابا كلشي غادي يتعصب، ما يعجبوش الحال، كلشي ما يعجبوش الحال. مثلا دري سيفي بحال دابا مثلا هادي تجيو لهنايا، ها الايميلات ديالك. يعني الشركه تلقى هنايا ما بغيتيش اجي لهنايا عاود لهاد الموقع هذا كتبوا هنايا، كتب اي شركه بغيتي الايميل ديالها كتبوا هنا غادي يطلع لك من دابا الفوق. ما تزيدش تحمق راس ديالك مع بنادم، الطريقه قدامك كلشي قدامك. انت زيد الكاليتي، شري كاميرا تعاد خدم وكلشي غادي يوصل لك ان شاء الله. كنتمنى هذا هو الموضوع ديما يكون عجبكم. شي حاجه بقات ناقصه نزيد نشرح لكم الديتاي ديالها.